هنا يقول لك في بداية لعبه GTA انه الشرطة شمروا سي جي بهذا الشارع وراحوا عافوه، فهو قرر سي جي يتبعهم، يشوفهم وين راح يروحون. خلينا نشوف وين راح يروحون ذول الشرطه. فاتبعهم سي جي وشنو؟ مشى وراهم بال bicycle، مثل ما تلاحظون مشى وراهم بال bicycle وهم يمشون الشرطة قدامه، تمام؟ اللي هو اتوقع تيفني وبولاسكي، اتوقع هم هذول الشرطه. فتبعهم حاليا يا مكان يوصلون، وصلوا هذا المكان وهو من بعيد يتبعهم سي جي، ودخلوا هذا المكان ذول الشرطه. فخلينا نشوف ايش راح يسوون. من دخلوا هذا المكان نزل سي جي، راح اتبعهم ايضا وراح يدخل من هذا الباب اللي دخلوا من عند الشرطه. فايش سوى بعدين؟ نزل منه، لقى مثل المصنع او هذا ما اعرف شنو، في مصنع اتوقع بيه سيارات وكذا وهالاشياء. فلقاهم يحجون ويا من؟ يحجون ويا رايدر. هو رايدر، okay، ويا رايدر وايضا مع ذولا عصابة البالاس. ذولا هنا قدامهم مثل ما تلاحظون، اتوقع جاي يسوون حمولات مال المخدرات وهاي الاشياء. ما تلاحظون حطوها بالسيارة ويبيعون مخدرات وهاي الاشياء، اتوقع يعني ويا عصابة البالاس ويا رايدر. رايدر خائن ويا عصابة البالاس يعني. فهو عرف معلومة عنهم انه هم راحوا يسوون مخدرات.